السلام عليكم. في هذا الدرس غادي نشوفوا نشرح لكم شويه الدرس الرابع لو بوا اي لا ماس كوم انتروداكسيون. قال لك dans la vie quotidienne surtout au cours de l'emballage des produits synthétiques le poids et la masse sont souvent confondus. Comment peut-on différencier entre les deux grandeurs physiques؟ قال لك كيفاش نفرقوا ما بين لا ماس و لو بوا. قال لك ودي راه ماشي لا ماس هي لو بوا. باش نفرقوا بيناتهم عطانا هذا المثال. قال لك لا ماس سور لا تير ديال واحد الكره هذيك، واحد الكره عبروا ليها لا ماس ديالها في لا تير، وعبروا ليها لا ماس ديالها سور لا لون في القمر، ولقاوهم قد قد كما كتشاهدوا. حنا عندنا واحد اللعيبه كبيره هنايا، وحده صغيره، وحده عاوتاني كبيره، وحده صغيره، نفس لا ماس اللي عنده، نفس لا ماس اللي عندها في لا تير، نفس لا ماس اللي عندها في لا لون. اذا لا ماس est une grandeur physique relative à la quantité de matière qui constitue l'objet. Elle dépend du type et du nombre d'atomes, de molécules ou d'ions qui constituent l'objet. قال لك لا ماس متعلقة بالعدد ديال لي زاتوم، الكمية ديال المادة اللي كاينة في الجسم. ما متعلقاش بالمكان فين محطوط الجسم، واش محطوط في الأرض ولا محطوط في القمر. الرمز ديالها ام. الوحدة العالمية الكيلوغرام، اللي كتعبر بواسطة الميزان، اون بالونس. لو بوا دابا الوزن. La Terre ou tout autre corps céleste exerce une action mécanique attractive sur tout objet placé à sa proximité. Cette action mécanique est modélisée par une force que l'on appelle le poids de l'objet. P كنرمزو ليها بالفيكتور P. هذا هو لو بوا. قال لك هي ديك لاكسيون ميكانيك الاتراكتيف ديال الجذب اللي كيطبقوا جميع الاجسام الفضائيه على الاجسام الاخرى، بحال الارض، بحال القمر، بحال هاد الاجسام، هاد الكواكب تيطبقوا دي فورس اتراكتيف، تيطبقوا واحد القوه ديال الجذب. هي كل واحد وشحال هذيك القوه ديال الجذب ديالو كتبدل. بحال دابا مقارنه بين القمر والارض، الارض كتجر الاجسام اكثر من القمر. داكشي اش كيبان لكم هذاك الفضائي، الى هذوك الناس اللي كيمشيو للفضاء، العلماء ديال الفضاء، كيبان لك بحال كيطير وسط القمر، كينقاز، كيبان لك بحال معطل ما تيرجعش دغيا ما تيتحطش عاوتاني دغيا. لي كاركتيرستيك دو بوا دان كور. عنده عاوتاني نفس الخصائص. تكون عنده عاوتاني حتى هو بوان دابليكاسيون، سونس، دغوات، اكسيتيرا. اذا اول حاجه هنايا بدينا بها لو سونس. لو سونس عطانا هنا واحد التجربه بسيطه. واحد الخيط معلقه فيه كره، فاش كنقطعوا هذاك الخيط شنو كيوقع؟ تطيح الكره للارض. اذا هذاك لو سونس ديال اذا لو سونس ديال القوه ديال الوزن فين كتجر لتحت. الدليل هو هذا، حيت كون كانت كتدفع الفوق غنقطعوا هذاك الخيط، خص ديك الكره تطلع للفوق. دونك le sens du poids c'est du corps vers le centre de la terre. La direction عاوتاني واحد التجربة هنايا. expérience on suspend un objet une bille à l'extrémité d'un fil plus ou moins long et on attend que l'objet et le fil s'immobilisent. تنخليو هذيك الكرة تولي ما تتحركش. قال لك تخيل دابا هنايا كنا في هاد الجهة بالنسبة للأرض، هاد الجهة بالنسبة لواحد الشخص آخر في القطب الشمالي، واحد آخر في القطب الجنوبي، واحد آخر في الغرب، واحد آخر في الشرق. كلهم كتطبق عليهم ديك القوة ديال الوزن، وكلهم كيبقاو في بلايصهم. يعني ما كي بحال دابا هذا ما يطيحش لهاد الجهة، هذا حتى هو ما يمكنش يطيح لهاد الجهة. إذن القوة ديال الوزن دائما كتجر فيغ لو نوايو ديال لا تيغ، مركز الأرض. La direction prise par le fil tendu auquel est accrochée la bille est verticale. Donc la droite d'action غادي تكون la verticale passant par le centre de la Terre. L'intensité du poids
شدة الوزن حتى هي بور ميزوري لانتونسيتي حتى هي كتقاس بالدينامومتر كما جميع لي فورس. كتعرفوا الدينامومتر راه كنا شفناه. لو بوين دابليكاسيون دابا، لو بوين دابليكاسيون خلاوه هو الاخر هنايا، حيت كاينه واحد الحاجه جديده. شناهي هو حيت كنا قلنا لي فورس ا ديستونس كتكون دي فورس ريبارتي، يعني كتجر من جميع النقط الماديه المكونه للجسم. يعني صعيب نهضروا هنا على بوين دابليكاسيون، ولكن كاينه واحد البوين كتسمى لو سونتر دو غرافيتي، اللي هي لو سونتر دو سيميتري دو شاك كور، ولا دو شاك فيغ، ولا دو شاك فيغور من هادو. الا خدينا هاد الامثله، هذيك النقطه اللي كتجي الوسط نقطه التماثل ديال جميع ديال الجسم، هي اللي كتكون لو سونتر دو غرافيتي، اللي كنعتبروها بوين دابليكاسيون بور لو بوا. بحال هنا دابا المربع هو تقاطع القطرين، المستطيل حتى هو تقاطع القطرين، جي هذه كرة المركز ديالها، هذا مكعب حتى هو نقطة تلاقي القطرين الداخليين إلى آخره. كومون ديتيرميني لو سونتر دو غرافيتي؟ هاد الفقرة راه ما كيديروهاش الأساتذة كاملين. إلا كان عندنا واحد الجسم ما عندوش شي شكل هندسي محدد، بحال دابا هادو عندهم شكل هندسي محدد، ساهل تعرف لو سونتر دو غرافيتي ديالهم. ولكن الا كان عندنا شي جسم بحال هكا تيولي صعيب. اذا شنو كنديرو؟ كناخدو كنعلقو هاد الجسم في المره الاولى، وكنرسمو كنخليو حتى كيشد التوازن، وكندوزو ديك لا دغوات فيرتيكال، وكنعلمو هذيك النقطه. كنعاودو عاوتاني نعلقوه مره اخرى، وكنرسمو هذيك لا دغوات فيرتيكال. كنعاودو نعلقو عاوتاني من شي نقطه اخرى، كنرسمو هذيك لا فيرتيكال. هادوك النقطه فاش يتلاقاو ليك كاع دوك لي دغوات فيرتيكال اللي رسمتي، غادي تكون هي لو سونتر دو gravité. Pour conclure, les caractéristiques du poids, نبقاو نديرو فيهم: point d'application le centre de gravité du corps, droite d'action la verticale passant par le centre de gravité, le sens du corps vers le centre de la terre, l'intensité sa valeur est mesurée par le dynamomètre. هادي ما كنكتبوهاش، هادي تتكون معبوره، كتكتب ديك القيمه اللي عطاوك. مثلا P égale 2 newtons, P égale 4 newtons. Remarque, dans ce qui suit, on verra que l'intensité d'un corps plus lourd est calculée à partir d'une relation mathématique qui se déduit de la loi de gravitation. قال لك هنا هاد الجزء اللي بقى نشوفوا فيه واحد العلاقة ما بين الكتلة والوزن. إذا هنا واحد التجربة عاوتاني، عندنا أجسام مختلفين، C1 C2 C3 C4، كل واحد عنده واحد الكتلة معينة. هذا عنده 0.10 كيلوغرام، هذا 0.200، هذا 0.3، 0.4. لو بوا كنعبروه بالدينامومتر، لقينا هنايا 1 2 نيوتن، 3 نيوتن، 4 نيوتن. فاش كنجيو دابا كنقسمو بي على ام، تخرج لنا واحد الملاحظة. لاحظوا واحد القضية، غنقسمو هنا ام على بي، 0.10 مقسومة العكس، 1 مقسومة على 0.10، كنقسمو بي على ام، تخرج لنا 10. عاوتاني هنايا 2 مقسومة على 0.2 تعطينا 10، 3 مقسومة على 0.3 تخرج لنا ديما هاد 10. من هنا غنستنتجو واحد القضية، نقولو ودي اون اوبسيرف كو لو رابور بي سور ام اي كونستون، يعني بي على ام ديما كتخرج لنا ديك 10 نيوتن بار كيلوغرام. غنقولو يعني كاينة شي كونستانت vaut 10 newtons par kilogramme, s'appelle l'intensité de la pesanteur et notée G et qu'on exprime en newtons par kilogramme. يعني بحال نقولوا هاد بي على ام غتساوي لنا جي اللي هي هاد 10 10 10 10 10. ريبريزونطاسيون غرافيك، مثلوا هادوك القيم اللي في الجدول. هادوك القيم اللي في الجدول راه كتعرفوا دابا تمثلوا، راه دزنا من الدرس ديال الغوبير. غتمثلوا هادوك القيم اللي عندنا في الجدول. غنلاحظوا عاوتاني نفس القضيه، باللي راه عندنا واحد الكوفيسيون دو بروبورسيوناليتي، او لا الكوفيسيون ديريكتور الا عقلتوا عليها فاش راه شفنا في ايكواسيون ريدويت ديون دروات في المات. وهذاك الكوفيسيون في هذه الحاله غادي يكون هو داك بي على ام. هادشي اللي حسبنا في هذا الجدول، هاد 10
الوحده ديالها نيوتن بار كيلوغرام. كونكلوزيون، دابا ملي لقينا باللي راه جي كتساوي بي على ام، اذا بي ها هي جي كتساوي بي على ام، دونك بي غادي تساوي ام فوا جي، وهذه هي العلاقه باش نبقاو تنخدموا دابا بزاف. هذه هي العلاقه دابا اللي غومارك. لا ماس نو فاري با سي اون شونج لو ليو او لوندغوا. قال لك لا ماس بحال ديتيها بحال عبرتيها في القمر، بحال عبرتيها في الارض. مثلا هزيتي واحد الكره فيها 2 كيلوغرام، في الارض تلقى 2 كيلوغرام وفي القمر تلقى 2 كيلوغرام، ولكن الوزن لا. علاش؟ غنشوفوا دابا واحد القضيه اخرى. شوفوا الجي عندنا هنايا في هذا الجدول، ما عرفت واش باين مزيان هذا الجدول. بالنسبه للارض فيه 9.81، ليسباس الفضاء زيرو، لا لون واحد. الموقع بالنسبه لخط الاستواء كنشوفوا هنايا ليكواتور هو خط الاستواء فيه 9.78، باغي باغ اكزومبل فيها 9.81. اذا هذيك الجي المهم كتبدل. حنا دابا ديك التجربه اللي درناها في المختبر لقينا فيها 10 نيوتن، ولكن هذا المختبر فين كاين ما قلناش. هادو دابا الجي معبورين عالميا، معروفه الجي في كل بلاصه كتكون معروفه بدلاله الارتفاع. عاوتاني كتبدل لالتيتود، لالتيتود هي الارتفاع. ونيفو د لا مير 9.814. الا طلعتي واحد شويه، طلعتي 1000 متر على لو نيفو د لا مير، سطح البحر، غنلقاو 9.811. يعني طلعنا 4000 غنلقاو 9.802. كنلاحظوا بلي راه كتنقص. اذا كلما طلعنا فوق سطح البحر بزاف باش ما تزاد الارتفاع كتنقص هذيك الجي. اكزرسيس، غنختموا بواحد ليكزرسيس. كنشكروا الاستاذ احمد كاتيف على التنظيم اللي دار لهذا الدرس باش يجيكم سهل في الفهم. ها هو ليكزرسيس 1، صوروا وخدموه وغنشوفوا التصحيح ديالو ان شاء الله في الفقره ديال التمارين. ها ليكزرسيس 2، وقفوا الفيديو حتى هو تخدموه حتى الفقره ديال التمارين ان شاء الله ونشوفوا التصحيح. الله يعاونكم. ما تنساوش تدخلوا تشوفوا الدروس الاخرين اللي تنسى عليه شي درس يعاود يراجعوا. الامتحان الجهوي راه ما بقى ليه والو، ما يبانش لكم واخا هاد الشيء اللي كاين دابا. حاولوا تركزوا على الدروس ديالكم وشوفوا التمارين، واللي عنده شي سؤال ولا باقي خاصو شي درس يقول